عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم سور عبودي. اليوم جاي لكم مقطع جديد. اليوم مقطعنا لعبة Rocket League، الطريق الى ال champion مع الفنطل الكبير. باذن الله. شنو؟ ال game الاول. انت كمان الكلام حقك اسمه سوس ليه؟ زوت. طيب يا عمي ذا champ، يا دين امي ذا شادها. ايش قاعد يسوي يا ابني؟ والله واخذ ال jump ودربل وال boost حقه 200 واحد. اوه اوه، انت اعطيتني دفعه كنت بضيعها. شوف شوف شوف، والله ينصرك دينك امي. خذ يو. لا بدأ التصوير، خلاص خلاص عادي عادي. ال game اللي بعده. ها انا احتاج كاميرا اللي هي خلاص، ولا هي شيء. كم كاميرا؟ مشتري كاميرا ب9000. ها 9000. 9000، 9000. يعني شايفها قليل انت ولا شنو؟ ها حسب اشتريتها او هي اشترتها. اوه كيف سوى ذا؟ انت مو انت قصرت انت. اسمع دقيقة، ايش كيف الخرب اللي سويته انا؟ لا لا، لو سجل يا دين ام. شوف صقعها مرتين، حالف ما صدق. باص. تكفى يا لعيب يا لعيب. كان سوي اكسترا. النجدة. ايوه thank you very much. الله يقرفك يا شيخ، الله يقرفك يا شيخ، الله يقرفك يا دين امي. انا فرحت قدرت اجيبه هو جلاه، قام ذا سجل في بابه. تكفى هدف، تكفى تكفى سجل. هذا ال boost ايش؟ والله قاعد اتفرج، شوف قاعد اسوي. Let's go! لا لا تكفى يا لعيب، يا save يا شيخ، what a save. Let's go. تكفى والله للعيب. اسالك بالله، شوف ايش سويت. اول شيء سويت كذا. شكرا على التسليك، ما تقصر. هدف تكفى، اقسم بالله. يا اخي يا اخي شايفك ملحم. شوف شوف هدف. يا اخي الله يعفنك ليه يا اخي؟ او ما تطيحشي تكفى، على الجدار على الجدار. okay okay الدب الزق، اطلع برا اطلع برا. خلاص الى هنا وصلنا نهاية المقطع، بس دقيقة. الى وصلنا نهاية المقطع، لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيه، وصلك كل جديد. في امان الله، السلام عليكم. السلام عليكم.